الأخ محمد من الإمارات يقول: أنا من الإمارات، ذهبت للعمرة في رمضان بالطائرة، وفي أثناء رجوعي إلى بلدي كان وقت الرحلة قبيل الفجر، وفي وقت محدد أعلن طاقم الطائرة أنه يجب علينا الإمساك فقد دخل الفجر، فاحترت أين سأصلي، فستشرق الشمس قبل الهبوط، فليس هناك مكان للصلاة عدد الممرات، وهذا قد يكون محرجا لي. على كل حال يبدو أن الاسم باسم محمد، لكن السائلة هي امرأة، تقول: هذا قد يكون محرجا لي كامرأة، وأيضا كنت بحاجة لدورة المياه، قد أمسكت الريح، ولكن نظرا للزحمة لم أتمكن من دخوله، وفجأة لمحت في الأفق الشفق البرتقالي، فسارعت بالتكبير وأنا جالسة على مقعدي، وأغلب ظني أن القبلة كانت خلفي لأننا نتجه شرقا والقبلة خلفنا غربا، وكنت على وضوء، فهل صلاتي صحيحة؟ نعم، بما أنك صليت الصلاة كاملة بقدر استطاعتك فالصلاة صحيحة. فصلاة هذه المرأة بعون الله تعالى وتوفيقه وفضله صلاة صحيحة إن صلت بقدر مستطاعها، لأنها لا يمكنها أن تستقبل القبلة في ذلك المكان. نعم.